يا راكب من عندنا فوق بترول جيب يسمونه على اسمه سفاري جيب اللي منه شلع يتعب الجول ابدا ولا دقر بطين الخباري له ميزة تبقى مع داير الحول لا صار بين معجعجات الذواري يفز ما كنا على القاع مشيول فز الطريد الملحق من ضواري سته سلندر والكلك صار مفلول والقير بالخانات ما هو بداري معروف يلي مورده منت مجهول بابطين لا والله منت بتجاري يا راكبه تكفى بنشده واقول وبيه ياخذ كلمتي باختصاري يا جيب انا بوصيك حيث انت مرسول وصية تطري مع كل طاري غبر على المطلاع بالعرض والطول وزهم عشيرك يوم نفح العصاري ومع نزلة المطلاع كمل على طول وطوف الجسر لين الجسر بكي داري وخلى المضخة مع يمينك يا مدلول وقدم لين تشوف لفة اجباري اللفة هادي وسطها طنب مغلول القارمة فيها سهوم ومواري ديوان ابو خالدي على عمره يطول راع الكرم للطيب سايم وشاري ابن السعيد مقرب كل معزول ما يلحقه شك ولا به حذاري يا جيب ابيك تذكره وهرج القول وخلي تذكر بالغصون القماري ويوم الوحش يمسح على القاع مذهول حر هداده فوق روس الحباري حر ابد ما دخلوا فيه محلول وما نوموه ببيطري واستشاري حايم على طهران وحايم بكابول بوسط